انا شخص مهووس جدا بصوت المدافع الرشاشه للثلاث مقاتلات اللي هتشوفهم دلوقتي. مدفع مقاتلات الاف الامريكيه بانواعها بيتكون من 4 سبطانات بمعدل اطلاق 4000 طلقه في الدقيقه. الثاني مدفع مقاتلات الميج، مدفعها الرئيسي هو الجي اس اتش 6 او المعروف بالمنشار السوفيتي. المدفع ده هتلاقيه في مقدمه الجزء الايمن من بدن الطيار، وهو بيعتبر تقريبا اشهر مدفع في العالم بسبب شكله المعروف. الاخيره الاي 10 ثاندر بولت. مش هكلمك عن امكانيات المدفع وقدراته وكل الكلام ده، الثاندر بولت اتصممت اصلا واتمحور تصميمها كله حول المدفع نفسه. وهقول لك ان المدفع ده بالنسبه لي هو التجسيد الحي بصوت الموت.